لا تفكر كثيرا بل استغفر كثيرا، فالله يفتح بالاستغفار أبواب لا تفتح بالتفكير. غدا استبشر بأحلى خبر إن شاء الله، فقد ثق بالله واستغفر. استغفر الله العظيم الحي القيوم وأتوب إليه. استغفر الله العظيم الحي القيوم وأتوب إليه. استغفر الله العظيم الحي القيوم وأتوب إليه. الاستغفار يمنع العذاب، الاستغفار يفرج الهموم، الاستغفار يوسع الرزق، الاستغفار يمحو الذنوب.